باش نطويو. شكون يجوز هذا؟ كيفاش الناس تشري وتبيع تجوز الناس اللي خافوا ربي، خافوا ربي، سبحان الله العظيم. دوك ما تبداش تكتبوا على الناس وترجعوا لنا هذا زرواطي مانيش عارف انا وشنو واش دار، واش دار زرواطي؟ صرح، اهدر الفريق تاعو دوليما في امر ما ولا مانيش عارف انا، ما على باليش. المهم ما على باليش التصريحات علاش جات، لكن نقول لك انا هذا السيد هذا حنا نعرفوه، حنا نعرفوا التصريحات تاعو نعرفوه. المهم في كل هذا التصريحات كتدور بكرة القدم، ما كانتش تدور باشياء اخرى خارجه على كره القدم ولا خارجه عن نطاق كره القدم، ولا هدر في اشياء اللي ربما تاثر بطريقة اخرى على اللعبة. يعني كي تشوف الناس هادو، اسمح لي انا شكون دوكا، انا على روحي، انا شكون اللوم؟ اللوم اللي يجي يرفد يدو في الجمعية العامة ويجي رايح، هذاك هو اللي يلومه. اما اللي يجي يهدر ويدافع على افكار ويدير اقتراحات، هذاك oui ويعرف يقرا ال bilan، يعرف يقرا ال bilan. على كاين ما يعرفش يقرا ال bilan. كاين.